سلامتنا ننبذ اللهم يبزحكم كبران ازي رورامي ديايوم انه نسعات استدالو تحزتو كما زصعب ادالينا لكم لنا كاب مبعتا كساب مودعتات مدب حابيركمنا خصنحوم بخبرن قدم سناي مكتتال ود بزاويان حرنت تግራይ ህወሓት ኤምባሲ አሜሪካ በኢትዮጵያ ዘውጾ መግለጺ አበ ማንጎቶ አልቲ አካላት ዘለፈላላይ ዘስፍሕዮ ክብል ኮኒኑ ህወሓት መትከላውን ዘሻራውን ርክብ በመምክያድ ወሊ ፕሪቶሪያ ክፍጸሙን ጸውዑ እትውድብ ሎሚ አብ ዘውጾ መግለጺ አምባሳደር አሜሪካ በኢትዮጵያ ኤርቪን ማሲንጋን አበ ሑመራን ዘካየዶ መብጻሕ መልኪቱ አበ ልዕሊ ዘውጾ መግለጺ አትሐሳሲብኒ ክብል አፍሊጦም ዋላኳ ዓለም ለሃዊ አካላት ዝገበርዎ ተሳትፎ ዝድገፍ እንተኾነም በፍሉይ እቲትማል ዝወጸ መግለጺ ኤምባሲ አሜሪካ አብ ክንዲ ተዋዓልቲ አፈላላዮም ከጽቡ ካልጽ ጸገም ዝፈጥር በመዃኑ መስግኡ ክብል ህወሓት ወቂሱም አሜሪካ ከም ሓንቲ ተዓዛዊት መፈራመት ውዕሊ محزنتاوي انتي كوناس اب منغوتو عالتي متأممان لزبن حبراوي فتحان كهلوم متكلاوي تساتفو كهلو اي قباء كبلوون هوحات نغيفوم لالي حدا مليون تقارو كاب معراب تقراي بحيل تمزابيلو من تسديدو من يوم زبالة مجلس هوحات انكفات كوين زلو بحس منقدي ناب مربتهم زملسلو هواهو زي مفتار يكبل قليزوم هذه كم زن هاللوا هذبي أقدموا إزبل كونسول زربا دحننتن مثلا تمزابلتي سلا زي حلون بحيلي بمفرحن ورران زلاقي فتح سلا زي مسن جزائي زعبا وعلي بريتوريا زخنا تفسع من نتحق منقصة وسرعة كتقبر على وكبل أغنزيوم زلاقي سلامن فتحن أي النزاسلون إلى أأمن زبالة مجلس هوحات تحتاتنت مخبار مسلاتن تجزأ أي نتحق منقصة عندتاتن مسارة زلاقي سلام يوم سلازخنا بزخنا أكل إن كل عالم لخاوي مشاركتي زوج مجلسات متأممان زقولبتون عرامي تساتفون أبز تلبل وانا لنا كبل جليسهم ولا كوا كمزيز أمثلس خفتان تهلونا أب منغوتو عالتي بفوليتيكاوي ذاتا كهلون نملو تقبارو علي بريتوريا نصر مفصم تلمي كهلون تبقسونا نقلص كبل عبريهم بوغن مشارختون زي شاراون متكلاون مرقص حزوم زلاقي فتح أب من داين توعالتي أب متأممانن قبؤهم كفصمو دلواتينا كبل حبيروم كبرانن نلومي زدالنا لكم تحزتو اتي كتكتاتلو وصناهم يمثل نيرو نمكتالكم ازينان مسجن مدباتنا قلطفاو مكبصحكم لايك شير سبسكرايب بمغبار بيتسب كونوا سلام